ارمي الصباح وادفع لك تمن. صباح الخير يا عدولة. مالك يا فوز؟ ميتنا معكرة ليه من امبارح؟ أنا ميتي صافية وزي الفل. شوفي انتي بقى بحورك ايه عكرها. خش عليا دغري وفي السالك. انتي عارفاني ماليش في اللت والعجل. مالك يا فوز؟ أروح أشوف مالي. عتبتي أبرك من الكلام في الفاضي. إياك موضوع سعادة ده حزز في نفسك. اسمعي مني يا فوز، خليها تيجي مننا. شدت خلاص عينيه زاغت وما خدش سعادة، هيجيب واحدة غريبة. يبقى العقل بيقول اللي نعرفه أحسن من اللي ما نعرفوش. على جثتي يا عدولة، مش فوز أختي الجنتل اللي تدخل عليها ضرة من وغش السوق. أنا على العهد من ساعة ما دخلت عليك البيت، أنت المخ وأنا الحركات. أنا المخ وأنت الحركات، وهي تغسل الشرابات. بقى كده يبقى عليا وعلى أعدائي. عدولة، فرقنا دقرب وانت على غير الحجر. رجلك خدت على عتبة سعادة. ما هي واكلة المستهبلة وبتطلبت في دفع النقدية في بيتها يا شداد. ما انت خلاص عقدت النية تجيب التالتة، وانا قريتها في عينيك. وانا برضو في حد يملى عين غيرك يا عدولة. قلتها لي يوم ما بلفتني عشان اتجوزك. مفيش واحدة من بنات حوا هتملى عيني يا عدولة غيرك. ومن يومها وانت رمرم وعينك زيغة، وكل يوم مع واحدة من بنات حوا. مش أنا لازم أدوق الصنف كله عشان أثبت لك إن اللي مالي عيني أنت يا عدولة؟ خد عينيا بس ما تشغلش دماغك عليا. هجوزها لك يا طفس، أصل أنا عارفة صنف الرجالة عقلهم زي العيال الصغيرة. مادام حتى عينه في حاجة يبقى مش هيبرد إلا لما يدوق منه.